ولاد بلادي، السلام عليكم. هذا وين دخلت للدار، دخلت تيك توك، بالك 300 بنادم ولا بعث لي عندك واحد السيد راه يحاول يشوه النشيد تاعنا، ومانيش عارف كيفاش يشوه النشيد تاعنا. ما كاينش اللي يقدر يشوه النشيد مكتوب بدماء الشهداء، à part لا كان السيد راه باغي يلعب بالنار ولا سيد تبان لي ما يكونش في عقله. انا هاد السيد تبان لي ما يكونش في عقله. نحاول نعطيه فرصة ونسمعه واش قال في هاد النشيد، بالك ما كاش يحاول يشوهها بالك. تفضل خويا، تفضل. قسما بالطائرات العائدات مبكرا إلى المطارات بسبب الضربات الموريتانيات الموجعات، لن نستسلم للدمعات النازلات الساخنات، ولن نستسلم للتعليقات المغربيات الساخرات. هيا دروك غير قولوا لي، هذا يستاهل نردوا عليه ونتناقشوا معاه؟ وعلاش راك تشوه في النشيد تاعنا؟ هذا راه يلعب، تبان لي راه يلعب، ماشي يشوه في النشيد، parce que ما دار والو. ولكن بانت لي فيه حاجة غريبه، الملامح تاع وجهه و la façon تاع الهضرة تاعه بانوا لي anormal. السيد فيه نوع من الغموض. نلعبوا لعبه معاك خويا، نلعبوا معاك لعبه وانت جاوبنا. تقدر تقول لي مين اصلك بلا ما تقول لي مين اصلك؟ شغل غير دير لي عفسه تبين لي بها مين اصلك. كيفاش؟ والله ما سمعتك. ما تقوليش غير اللي في بالي. خميسات. صح، قول لي واش هي العقدة تاعك؟ واش هي الحاجة اللي خلاتك دير كيما هاك؟ بليلي. بليلي؟ بليلي وحده خلاك دير كيما هاك؟ بليلي وبونجح. بليلي وبونجح. السيد مغلوب على امر اخوتي، خلو السيد فرحته، ما تكومونتو له ما والو، خلو السيد فرحته، اللي فيك فيه.